تخيلوا البنات، شوفوا يدي فين محطوطه. يلاه دخلنا من التقديه، بعدا غدا نهار زوين، عرضه واعرة ان شاء الله غادي تعجبكم، نعرف داكشي كيعجبكم. وحاطه يدي، شوفوا شنو كندير، كندير الدواء ديال الشقيقه. عرفتي جيرات وانا نقول والله تنشارككم مع البنات، انت يدي عامره. هذا البنات اي وحده عندها صداع في الراس، كتجيها الشقيقة كل شوية كيضرها راسها، بركة من داكشي اللي كيضر المعدة والمصران. ماما مسكينه قتلها، دارتو البارح، قالت لي بنيتي رحمه الوالدين، كتقولي بسم الله، كديري هنايا، كديري هنا، وكديري لا واو، كديري هنا، كديري ماساج. انا كنعطي المهدي ديالي ماساج 20 دقيقه. الا كان فيك داك الصداع كثير تعاودي ديريها وراء 20 دقيقة اخرى. صافي رحمه ديال الوالدين، هاد القرعة راه تدي لك سنين ومنين، حيت صافي كديريها هنا وكتبقاي ديري واحد الماساج هنايا وهنايا. الله دابا كنحس ولا ال psychique من راسي. نتوما غتنعسوا وانا يلا غيبدا عندي النهار. انا صراحة ما كنقدرش نخسر المهدي، قال لي عرضي على واحد الانسان عزيز عليا، قلت لي مرحبا للراس والعين. اخر لحظة اقسم بالله قال مرحبا. ايوا حنا دابا نديرو التحضيرات، دابا 11:30 ديال الليل غنوجد lunch box وغنوجد النص ديال التحضيرات باش غدا تسهل عليا القضية، واخا صعيب الحال والله يقدرني. دايما معايا. الله يتحمل. عراضه همويه وقررت انا نكون traiteur. les salades غنشوفهم في الفيديو الجاي. وبالنسبة للدجاج كوني غاسله البارح، العطريه غنخليها في الفيديو لتحت. دغمري ليا الدجاج مزيان وخليه بيتي من الاحسن. 3 كيلو ديال البصله شلضيها، خدي واحد الكاميله زيت العود زيت الزيتون ورميو الدجاج والدغمه والبصله ورقبيطه البصله ومعدنوس، وما نشوفش عباد القرفه. نقليو اللوز ديالنا على الزيت باردة وغيكون الدجاج طاب. من بعد ساعة ما نحيدوه ناخذ الدغميره نزيدو القرفه سنيده ونخليوها الدغمر مزيان مع الزبدة. من بعد نحيدو نصف الكمية ديال الدغميره ونخليوها غنديروها مع الدجاج باش ما يجيش ناشف، والنصف الاخر غنزيدو ليه البيض. غنحركو هاد الشيء مزيان، واللوز نزيدو سنيده القرفه والمسكه الحرة حتى هو نهرمشوه، والدجاج نزيدو ليه الدغميره اللي حيدنا، اللوز نزيدو ليه الزبدة باش يجي معلك، والدغميره اللي تقطرت لينا من هذيك الدغميره، فهمتوني ياك؟ المهم خدي ليا الدجاج montez هو الاول، ديري فوقو الدغميره ديال البيض وديري اللوز و montez ها، كلنا كنعرفوا ال monter، وبشويه بشوية عطيها شوية ديال الخاطر. انا صيفطتها الفران ديال الزنقة، صايبت هاد ال verrine وصايبت هاد salade royale. الا بغيتوها خليها ليا في التعليق، قولي ايمان بغيناها. قاديت la table حسن من les traiteurs، وجد داكشي بكل حب ومرحبا والف مليون مرحبا. كنفرح بزاف من يكونوا جايين عندي الضياف، خصوصا الا كانوا عزاز، والبسطيله جات احسن من لا يتحمل. والدليل غادي نخليكم المسيو كيفاش خلى التبصيل ديالو، وسمعوا لي التقرميشه. الله لا يتحمل. عراضه همويه وقررت انا نكون traiteur. les salades غنشوفهم في الفيديو الجاي. وبالنسبة للدجاج كوني غاسله البارح، العطريه غنخليها في الفيديو لتحت. دغمري ليا الدجاج مزيان وخليه بيتي من الاحسن. 3 كيلو ديال البصله شلضيها، خدي واحد الكاميله زيت العود زيت الزيتون ورميو الدجاج والدغمه والبصله ورقبيطه البصله ومعدنوس، وما نشوفش عباد القرفه. نقليو اللوز ديالنا على الزيت باردة وغيكون الدجاج طاب. من بعد ساعة ما نحيدوه ناخذ الدغميره نزيدو القرفه سنيده ونخليوها الدغمر مزيان مع الزبدة. من بعد نحيدو نصف الكمية ديال الدغميره ونخليوها غنديروها مع الدجاج باش ما يجيش ناشف، والنصف الاخر غنزيدو ليه البيض. غنحركو هاد الشيء مزيان، واللوز نزيدو سنيده القرفه والمسكه الحرة حتى هو نهرمشوه، والدجاج نزيدو ليه الدغميره اللي حيدنا، اللوز نزيدو ليه الزبدة باش يجي معلك، والدغميره اللي تقطرت لينا من هذيك الدغميره، فهمتوني ياك؟ المهم خدي ليا الدجاج montez هو الاول، ديري فوقو الدغميره ديال البيض وديري اللوز و montez ها، كلنا كنعرفوا ال monter، وبشويه بشوية عطيها شوية ديال الخاطر. انا صيفطتها الفران ديال الزنقة، صايبت هاد ال verrine وصايبت هاد salade royale. الا بغيتوها خليها ليا في التعليق، قولي ايمان بغيناها. قاديت la table حسن من les traiteurs، وجد داكشي بكل حب ومرحبا والف مليون مرحبا. كنفرح بزاف من يكونوا جايين عندي الضياف، خصوصا الا كانوا عزاز، والبسطيله جات احسن من لا يتحمل. والدليل غادي نخليكم المسيو كيفاش خلى التبصيل ديالو، وسمعوا لي التقرميشه.